J'ai bien le système immunitaire. On a l'immunologie fondamentale, on a l'immunopathologie اللي فيها la partie de sida وعندنا TD1. Donc هو اللي داخل. Alors أول حاجة غنبداو بكلكو ديفينيسيون. Alors l'antigène, شنو هو l'antigène? L'antigène هو اللي طالع عليه هذا الفيلم كامل. Pourquoi? Alors, un antigène est une substance reconnue par le système immunitaire, c'est-à-dire antigénique, capable de susciter une réaction immunitaire spécifique, c'est-à-dire immunogène. Alors, l'antigène هو ديك السبستانس اللي كيكون غريب على الجسم واللي كيدخل لو سيستيم immunitaire وكي اكتيفيه وكيخلي لو سيستيم immunitaire انه يديفلوبي دي ريبونس immunitaire ضده. دونك باش يخليه يعمل هادشي خصو يتوفروا فيه جوج شروط. اول حاجه راه خصو يكون انتيجينيك. ثاني حاجه خصو يكون immunogène. انتيجينيك خصو يكون reconnu par le système immunitaire. Et immunogène خصو يكون capable de susciter ou bien de provoquer ou bien de déclencher une réaction immunitaire. ايمورال وبيان سيلولار. هادو ما غنشوفوهم باقي جاي الدور ديالهم من بعد. اي حاجه شفتوني ما شرحتهاش ولا غير دوزتها غير هكاك ولا ما قريتهاش اصلا راه جاي الدور ديالها. تبعوا ان شاء الله هادشي، هاد الخطوات كاملين اللي غنديرو وان شاء الله بحوله تعالى غتفهموا مزيان وان شاء الله تاخذوا بون نوت ان شاء الله بحوله تعالى. الوغ كيفاش كيدير لو سيستيم immunitaire يتعرف على لونتيجين؟ لونتيجين عنده واحد لابارتي هنا اللي عنده البي دي اف غيشوفها باللون الاحمر. هاد لابارتي هادي اللي عنده هنا كتسمى لي بيتوب. هاد لي بيتوب هذا اللي عند لونتيجين كيعرفوا لو سيستيم immunitaire بواحد لابارتي اللي اسمها الباغاتوب. الوغ لي سيلول immunitaire ديالنا الخلايا المناعيه عندهم واحد لابارتي اسمها الباغاتوب كتعرف لي بيتوب اللي عند لونتيجين. شاك موليكول انتيجينيك، موليكول انتيجينيك هو لونتيجين. بحال قلنا موليكول انتيجينيك بحال قلنا لونتيجين. الوغ شاك موليكول انتيجينيك فيه بزاف ديال لي زيبيتوب. الوغ هو موزايك، داكشي اللي سميناه مختلط ديال لي زيبيتوب. يقدر يكون فيه هاد النوع هذا ديال لي بيتوب، ها هو يقدر يكون فيه هاد النوع. دونك هو بزاف ديال لي زيبيتوب فيه. دونك هنا غنشوفوا كيلكو ديفينيسيون اوسي. الوغ لي ديفينيسيون غنشوفوا لي زيبيتوب دومينون، لي زيبيتوب، الفرق بين لي زيبيتوب دومينون، لي زيبيتوب بريفي ou bien silencieux. غنشوفوا لي زيبيتوب بروتيكتور، لي زيبيتوب نون بروتيكتور. غنشوفوا لي زيبيتوب سيكونسييل و لي زيبيتوب كونفورماسيونيل. الوغ برومييرمون هما لي زيبيتوب دومينون. لي زيبيتوب دومينون ساهله، هما اللي ديما كاينين. ils sont toujours présentés au système immunitaire. ساهله هادي. Alors, mais d'autres régions peptidiques كيقصدوا بها لي زيبيتوب، لانه لي زيبيتوب هو فيه بزاف ديال لي بيبتيد، دونك فيه بزاف ديال لي زاسيد اميني. d'autres régions peptidiques ne le seront que rarement، ما كيكونوا الا بعض المرات، دونك كنسميوهم لي زيبيتوب بريفي ou bien silencieux. هادشي اللي كاين. الوغ باغ لي زيبيتوب كيتسموا بروتيكتور. علاش تسموا بروتيكتور؟ لانه كيحميونا نوعا ما، كيحميو علاش؟ لانه لي سيلول immunitaire يعني كيعملوا واحد ديفلوبمون د واحد لا ميموار كونتر هاد لي زيبيتوب هادو، كيبقاو عاقلين عليهم. دونك ها هي certains antigènes induisent des réponses immunologiques engendrant une résistance acquise à long terme contre certains agents infectieux. alors كيكون عندهم واحد الريزيستانس à long terme contre certains. عقلوا على هادي باغ اكزومبل اللي داسو لك لو بروف على لي زيبيتوب protecteurs. donc résistance acquise à long terme contre certains agents infectieux. donc c'est ça. Et les épitopes non protecteurs ne protègent pas contre la réinfection. C'est-à-dire ملي كتوقع l'infection هي شي حاجه دخلت، la réinfection هي شي حاجه عتعاود تدخل. donc ne protège pas contre la réinfection. ما كيحميوناش ملي كيعاود يدخل ديك لي بيتوب. دونك هادو هما نون بروتيكتور. هاد لي زيبيتوب هادو ما كيعقلوش عليهم لي سيستيم immunitaire ما كيعقلش عليهم، داكشي علاش تسموا نون بروتيكتور. الوغ جيون سيكونسيال. الوغ لي زيبيتوب سيكونسيال، لي زيبيتوب سيكونسيال ساهل، هو اللي كيكون عنده واحد هو اللي كيكون ايبيتوب لينيير كونستيتيي واحد سيكونس بريمير كونتيني هاي كونتيني داسيد اميني، كونتيني بريمير كونتيني داسيد اميني. ولا يكون كونفورماسيونيل ماشي كونتيني، discontinue formé d'une séquence primaire discontinue d'acides aminés. هما متقطعين، هادوما راه بعادين، هادوما في الاصل راه بعادين، ولكن هما كيبانوا لنا قرابين غراساياش، يعني بفضل واحد التقنيه الاسم ديالها لا كونفورماسيون سباسيال. بفضل هاد التقنيه هادي كيبانوا لنا حنا قرابين هنا في الشكل، مي هما في الاصل بعادين. formé d'une séquence primaire discontinue d'acides aminés rapprochés entre eux، يعني كيتقربوا مع بعضهم grâce à la conformation spatiale. Alors c'est ça, donc quelques définitions اللي بساطين. Alors les critères d'immunogénicité. شنو قلنا في la définition d'antigène؟ شنو قلنا في l'antigène؟ On a dit que انه خصو يكون reconnu بعد par le système immunitaire، والشرط الثاني هو خصو يكون immunogène. alors هادوما هاد لي critères d'immunogénicité. donc les critères اللي خصهم يكونوا في واحد الموليكول باش يكون immunogène. alors اول شرط
خصو يكون étrangère أو exogène يعني غريب على الجسم. هادو هما الكلمات étrangère ou bien exogène يعني non soi. خصو يكون non soi ماشي soi mais non soi غير ذاتي. لا تاي ou le poids moléculaire تا هو مهم. لا تاي خصو يكون كبير مخصوش يكون صغير. لا ناتور اي لا ستركتور شيميك. لا ناتور اي لا ستركتور شيميك تا هي مهمه باش يكون ايمينوجين. مثلا لي بروتيين و لي بوليساكاريد سون بلو ايمينوجين كو لي زوتر ستركتور ديال كو لي زوتر ناتور شيميك. دونك لا ناتور ديغرادابل دو لا موليكول خصو يكون عنده واحد لا ناتور ديغرادابل. لا فورم ديالو لا فورم بارتيكوليير. لا دوز او لا كونتيتي. لا دوز ديالو تا هي مهمه. لا دوز اي لا فوا دادمينستراسيون. تا لا فوا دادمينستراسيون مهم ستادير مناش دخل واش من لابوش ولا هاد الفيروس هذا مناش دخل. دونك هنا لا نوسيون دي بومبس. الوغ لي بومبس ou bien لي مومبس. الوغ غنشوفوا شنو دار. الوغ هاد لونتيجين هو سيبستانس بعدا اول حاجه هو سيبستانس دونك ما كيدخلش بوحدو ماده ما يمكنش تدخل دونك كتكون محموله على واحد الميكرو اورغانيزم كتكون محموله على واحد الميكرو اورغانيزم دونك بحال هكا دونك هادو هما لي بومبس دونك كيكونفورم منهم لونتيجين. ها هو لونتيجين كنرمزولو باجي صغيره دونك لونتيجين كيكونفورم منهم دونك لونتيجين. الوغ هاد لي بومبس شنو هما لي فيروس هما لي بكتيري هما لي شامبينيون هما لي باراسيت. الوغ سي سا سكون ابل لي بومبس. شنو هما دي ستيريوتيب دي باترون موليكولير كي بور اتر انتيجينيك. باش يكونوا انتيجينيك خاص توفر فيهم بعض الشروط. دونك بعض الشروط تقريبا بحال ليمينوجينيسيتي اللي شفنا دابا مي نشوفوهم دغيا اتر ابسون دي سيلول دو لوت يعني خصو يكون بعدا اكزوجين كما قلنا هنايا. دونك هيا خصو يكون نون سوا لا بروميير شوز. دونك اتر ابسون être absent des cellules de l'hôte, être conservé au cours de l'évolution. نقراو في السيدا ملي نجيو نقراو السيدا نقراو بانه ديك الفيروس ما كيتكونسيرفاش au cours de l'évolution. كل مره كيتبدل ما كينحافظش. من هنايا être conservé خصو يكون من الشروط être conservé au cours de l'évolution. Être commun à beaucoup de micro-organismes pathogènes. خصو يكون كيشبه بزاف لي micro-organismes pathogènes. Être essentiel à la survie des micro-organismes. هذه مهمة. دونك هاد لونتيجين إذا ما كانش مهم للحياة ديال لي micro-organismes هاد لي بومبس إذا ما كانش مهم للحياة ديالهم دونك واخا نقتلوا لونتيجين يعني واخا نقضيو على لونتيجين ما غيوقع والو من هاد لي بومبس. دونك خصو يكون هاد لونتيجين مهم للحياة ديالهم. دونك سي سا هادو هما لي بومبس. جاو دي زيمينولوجيست وقالوا بانه راه ماشي جميع البكتيريات يعني ضاره. كاين دي بكتيري اللي هما نافعه. دونك داكشي علاش جا لا نوسيون دي مومبس. قالوا غنسميو اون جينيرال اون جينيرال ما نسميوش لي باثوجين اسوسييتد موليكولار باترن لا غنسميو ميكروب اسوسييتد موليكولار باترن. واخا جابوا هاد لا نوسيون هادي بقات لا نوسيون لا بليز يوتيليزي دونك اللي كتستعمل بزاف واللي غنلقاوها في لو كور ديالنا في القدام ان شاء الله هي لي بومبس. Alors les POMPs هما les pathogènes وما هو التعريف ديالهم. Donc ce sont des stéréotypes de patrons moléculaires. Alors on a les POMPs et on a les DOMPs. Alors les DOMPs Dommage Associated Molecular Pattern. بعض لي سيلول اللي كيكونوا ميتين مثلا شي واحد كيتلقى شي ضربه في وجهه ولا هذه كتكون تما ديك الزروقيه هذوك ce sont des cellules immunitaires mortes c'est-à-dire ميتين تما. ولكن لو سيستيم immunitaire ما كيتعرفش عليهم. داكشي علاش سميناهم لي DOMPs. هادشي علاش سميناهم لي DOMPs. Certains molécules dérivant des constituants d'I-soi, mais les constituants d'I-soi peuvent être des indicateurs d'infection cellulaire, de dommages tissulaires, de stress ou bien de transformation cellulaire. Alors c'est ça, هادو ما كيتسماو دي DOMPs. شي حوايج ما كنبغيش نقراهم دابا لانه باقي الوقت عاد نعرفوهم غير غيشوشوا لكم الفهم ديالكم دونك غنشوفوهم من بعد. الوغ نوسيون دابتين دونك لو بروف خدمت كي هنا وعطانا واحد لا نوسيون دابتين. قلنا هادي شنو قلنا هنا في هاد لي كريتير ديمينوجينيسيتي. دونك شنو قلنا هنا لا تاي او لو بوا موليكولير اي امبورطون يعني الوزن ديالها فهو مهم خصو يكون كيوزن ثقيل. هنا يعطينا لو بروف لا نوسيون دابتين. دونك لي زابتين ne sont pas immunogènes. قلنا on a dit في la notion ديال l'antigène بأنه خصو يكون antigénique خصو يكون immunogène. Les aptènes ne sont pas immunogènes. C'est-à-dire ce sont des molécules اللي الوزن ديالهم خفيف بحال هكا. دونك خفيف خصنا نضيفوهم على واحد البروتين كيتسمى بروتين بورتوز باش يعطونا واحد الموليكول اللي يقدر يتعرف عليه لو سيستيم immunitaire ويعمل ضده ويديفلوبي ضده دي ريبونس immunitaires. C'est ça. Alors هما les aptènes. Alors toutes les antigènes ce sont des immunogènes.
c'est-à-dire toutes les immunogènes ce sont des antigènes, toutes les aptènes ce sont des antigènes. La différence c'est que les aptènes ne sont pas immunogènes. هاد les aptènes هادو ماشي immunogènes. خصنا نضيفوهم على واحد البروتين اللي كيوزن بزاف باش يتحقق هاد الكريتير d'immunogénicité باش يوليو immunogènes, le poids moléculaire. Alors c'est ça. هادو هما les aptènes اللي الوزن ديالهم خفيف صغار من 10 كيلو دالتون. Alors c'est ça. Alors notion de super antigène. غنقراو بان هاد لي ليمفوسيت تي عندهم دي تي سي ار. لي ليمفوسيت تي عندهم دي تي سي ار ولي ليمفوسيت بي عندهم دي بي سي ار. هاد تي سي ار اللي كيرتبط مع سي ام اش. من بعد غنشوفوا شنو هو هاد سي ام اش. دونك هاد تي غنقراو بانه لي ليمفوسيت تي عندهم ان تي سي ار اللي هو سبيسيفيك في واحد الموليكول بيبتيديك، يعني سبيسيفيك كيعرف واحد لونتيجين سبيسيفيك. هاد السوبر انتيجين ماشي فحال انتيجين، هاد السوبر انتيجين كيعمل واحد الريكونيسونس واخا يكون هاد تي سي ار ماشي سبيسيفيك دهاد لونتيجين، هو كيجيو كيعمل له واحد الريكونيسونس فورسي يعني بزز. دونك واحد الريكونيسونس فورسي. وغنقراو حنا في لي ليمفوسيت تي بانه التي يعني كيتاكتيفا واحد الكلون ديال لي ليمفوسيت تي هو اللي كيكون يعني سبيسيفيك في هاد عند يعني اتجاه هاد سي ام اش اللي حامل هاد البيبتيد، يعني كيكون هاد تي سي ار سبيسيفيك في هاد لو بيبتيد هذا. مي في هاد الحاله هادي واخا ماشي سبيسيفيك كيرتبط هاد السوبر انتيجين كيجيو كيجمع بين هاد سي ام اش وبين هاد تي سي ار، يعني وكيعمل واحد لاكتيفاسيون بوليكلونال، يعني اون اكتيفاسيون بوليكلونال. ما اكتيفيش واحد الكلون ديال لي ليمفوسيت تي، نو اون اكتيفاسيون بوليكلونال. الوغ سي سا سكون ابل لو سوبر انتيجين. هذا هو السوبر انتيجين. هادو هما كيلكو نوسيون اللي يعني كيلكو نوسيون في البدايه وصافي، بعد نبداو في